ايوه. خسرتي كل الناس علشانه، علشانه استحملت اللوم، وازاي بعد. Hi. اهلا. Hi، شو اخبارك؟ اهلا بالشباب، اهلا. الشباب بعينك. ليش عم تقلنا شباب؟ عن جد ليش هيك كلامك بيجرح؟ ولا عن جد مش ملي لك عينك او شيء؟ طيب عفوا، كيفكم مدموزيلات؟ يا حبيتك عن جد. يا سنة مبسوطين كثير مبسوطين منك عن جد، كثير مهضوم انت. Sorry انت sorry بدي اقول لك شيء. Sorry، انت صيدلجي جديد هون؟ ايه انا جديد هون، لانه من شي جمعة. جيجي وين؟ وين جيجي؟ جيجي سافر على سان فرانسيسكو والله. Wow، سان فرانسيسكو. صار شي لنا ذكريات حلوة كثير هونيك بسان فرانسيسكو. يا فينا نرجع على سان فرانسيسكو. تتذكر وجدي؟ ايه مجدي. عفوا، انتم مجدي وجدي اللي كان خبرني عنه جيجي؟ ايه hi، ايه شو اخبارك؟ اهلين اهلين. مزوق كثير جيجي. انت كثير مهضوم. اهلين. عن جد كثير هيك مبين عن جد حمش. طيب خبروني شو خير؟ Sorry كنت مركز. Sorry فينا نقول لك شيء؟ جايين بدنا نطعم ضد الجريب. ضد الجريب، ايه منيح، كل العالم تطعم ضد الجريب هلا. لا spécialité لإلنا نحن، لانه انا بغنى. مجدي بغنى. انا بغنى، ما انا بيا شجعنا وقال لي انه لازم غنى. والله حلو كثير. عم غني بالجمازة. اها. بتجي رزان وبيجي ماجد ورمزي وكريستينا العقربة. كريستينا العقربة هديك حي صار جسمها برونزيه كثير كثير كثير. طيب طمنوني هلا بدكم تاخذوا يعني طعم ضد الجريب؟ ايه please. Okay خليني. فيك تدقنا ابره؟ ما انا بغنى. عن جد؟ ما نحن انا وصغير بيي شجعنا. هلا هو هيدا الابره تبع الجريب مبدئيا. Pardon؟ شو هالشي؟ هيدي الابره تبع الجريب اللي بكون. هيدي ابره، هي بتسميها ابره. شو هالابره هيدي؟ فرجينا راسها لنشوف. عن جد؟ شو هالشي؟ عن جد مش مبينة هذه، مش ابره. لا please please، انا شو عم تبلفنا يعني؟ عندك اكبر؟ شايفه دوموزيلات انه هيك عن جد بتضحك علينا. هلا اذا بدكم تعملوا للجريب هيدي الابره. لا please، ما عندك ابره اكبر؟ لانه هيدي عن جد لأقول لك شيء سربك كنت مركز. ايه بدنا بدي لك شيء. عنده اكبر. عندك اكبر او شيء حتى ياخذ مفعول قوي بسرعة. هو maximum يلي فينا نوصل له هو هيدا، يعني في عندكم هيدا القياس بس اكبر من هيك ما في. ما عندك اكبر قياس؟ ما في اكبر من هالشيء. لا والله هيدا اكبر شيء. يعني الوحدة عز بدها تاخذ الابره دغري، يعني بس تشكل ابره تكون الابره منيحة عن جد لحتى تفوت بالمزبوط. طيب ليك sorry sorry، انت عندك الطعم؟ ايه طبعا عندي الطعم. طيب sorry، نحن عملنا حساباتنا انه تكون الابره صغيرة، بنعطيك نحن الابره من عنا؟ ايه ما مشكلة. ما مشكلة. ما بيأثر. المهم هي تشك شك جوا. ايه بس انه تشك مزبوط يعني. هاي الابرة. عن جد هاي ابرة. هاي كل واحد جايب ابرة. شو هيدا؟ عن جد هاي ابرتي لإلي وهي ابرتي لإلي. حبيبي هدول بيستعملون لأحصنة مش لبني ادمين. Wow wow على الأحصنة. ما نحن أحصنة. نحن أحصنة. مش بتعبي لك عينك؟ ايه انتوا أحصنة؟ شو لك؟ طيب ماشي مثل ما بدكم. بس شيء هيدي ابرة مجدي وهيدي ابرة وجدي. وهيدي ابرة وجدي. طيب sorry بس بتوجع؟ هلا هي ما بتحس فيها، انجا شكه صغيرة يعني. إيه لا لا شو بدنا اياها؟ عن جد لا sorry معلش، اذا بتريد من اول الطريق بدنا اياها، بدنا نحس فيها، بدنا اياها هيك تيجي او او إيه او توجع. طيب لحظة، بدكم اياه بايدكم يعني؟ اذا بدك خلينا ارفع القميص، خلينا يعني فينا نعطيكم اياه هون بالكتف، بتوجع شوي بتصير. وفينا ناخذها بغير ما بتلحق بغير محل او شيء. يا هو يعني هو الطعم بيعطوه يا بالكتف يا بالعضل، يعني العضل الورا. ما نحن بدنا اياها please. ليك ليك اذا بدك عملنا ثلاث طعومه عن 3 سنين، يعني شكنا ثلاث شك ثلاث شك بس بقوة. رح اقول لك شو رح اعمل. نعم بتفل انت وياه من هون هلا احسن ما اجيب لكم درك. لا اللي بدك تجيب لي الدرك؟ لانه هيك فل من هون. طب لحظة بدي اقول لك شيء عن جد sorry، طب فيني اسالك سؤال او شيء؟ شو بدك؟ طب اذا تضايقت كثير بشكة الابره او شيء، طب بقى عندك هذا الطعم هو زيته بيجي على تحاميل؟ على تحاميل؟ ايه حلو على تحاميل. تحاميل هيك تحميله. طب عن جد ليش هيك صاير لئيم؟ ليش هيك عن جد؟ حلو كثير مهضوم كثير. ايه كثير هيك لك سكسوك. ايه مهضوم. لك بدي لك شيء، طب فينا ناخذ نحن الطعم بنشك نحن لحالنا؟ ايه روحوا شكوا حالكم بالبيت. يا wow انا بشكك وجدي وانت بتشكني. عن جد. طيب ميرسي عن جد. Thanks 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 عن جد thanks. ليش عم بتعيد عن جد؟ بيا شجعنا وقال لي لازم غنى. عن جد. يلا I don't want to thanks, just to thanks. عن جد. Bye Bye. انت عارف شي قد بيرجع جيجي؟